قال احسن يقولوا ما فيش شباب في مصر. هو مش شايفني. هو مش شايفك اصلا. دي احسن حاجه. وبعدين ما فيش شباب في مصر. بليز المصريين تعالوا وروني شكلكم ما شفتكمش. ما فيش حد حلو. لا يمكن. انت لازم نطبق عيارين. بليز. لازم نقيمه عليكم. ولد مصري من رينج 21 ل 22 سنه. بتحبوا المزيكا. 22 سنة. شكلكم حلو مصريين. وري نفسكم وري نفسكم بليز. I will wait I will wait. صح؟ أنا حاسس أصلا يعني لما نيجي نرجع حاسس لما أجي أرجع كده في الطيارة حاسس إن أنا يا خلال ببقى غريب حاسس إن أنا حاجات كتيرة حصلت بره بس ما فيش أحداث كتيرة حصلت بره أنا طقست عارف ما فيش غير فضل شاكر نزل ألبوم وعمرو دياب وفضل شاكر عمل ديو مع إليسا لكن أحداث أحداث سياسية ما فيش أنا سألت قالوا لي ما فيش حصل لك إيه؟ سراج انت موجود؟ ايوه يا صديقي في المنطقة اللي عندي هنا ضلمة كتير عتمة ايوه يا بيزو يا صديقي تعال تعال ممكن تيجي جنبي هنا ولا اقول لك الغيمة بدأت تزول وتمر السحابة سكوشي ne laisse pas quelqu'un s'asseoir là je vais venir dans deux secondes oui faites vite hein شو لابس لاس فيغاس ها؟ شو لاس فيغاس؟ انت بلاس فيغاس مدام ماري اليوم قالت له لبرون والله؟ عم بتلمع كلها عم بتضوي طيب اه عشان كذا متعودة انا ما كنت موجود لما قالت متعودة متعودة اسمي مكتوب دايما طيب هاي مين قالها دايما متعودة اللي ساهموا في تصميم ألبوم وش تحس فيه؟ لؤلؤة البحرين ألبوم ده جامد لأن بصراحة يعني صورنا كلنا كلنا نشكركم على الألبوم ده بصراحة نعم شفنا نفسنا أول أنا مرة. باسمي أشكركم وباسم أصدقائي اللي هنا معاي لأنه في أبعضهم في أغلب أخوياي هنا اللي معاي ما عندهم إحساس فأنا باسمهم يعني أرد عليكم أقول لكم شكرا ميرسي كلكم ذوق كلكم ذوق ويعني يعني انا كمان شهر وانسى لغتي اقوى حزبين بشكركم البومكم تك تك ولا اوكي عايز اقول لك حاجه بصراحه انا عملت دعايه واحنا في نعمل بتاع مساج نعمل المساج يعني الحزبين عن مين؟ انا بصراحه والله انا قلت لها تحيه لدورين صديقتي اللي كنت عاملين المساج قد ايه جميله يا عبد العزيز ايوه صراحه بتعمل المساج كده فاهم لا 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 حبوبه ده مكان برنشيبس وجميله قوي كده وكانت لابسه اسود برضه سبحان الله بس كانت شايله دقنها يومها ايوه ايوه احكي لي استحيا دورين سابق وراح عملنا الولاد المصريين في المنطقه هذه عندنا ماكله هواء الولاد المصريين موجودين الولاد المصريين اصلا مش اي حد يملى عينهم من البنات شكرا طب واحده مصريه مش اي بنت ما انا بقول لك مش اي بنت تملى عين الولد المصري يلا يلا مع بعض الشاب المصري عنده يعني اكتفاء ذاتي يعني يعني, يعني يعني انا مش على مستواهم يعني مش فاهم يا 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 قول لي اعمل ايه سهروني الليل عيونك وانت امتى تميل يا غالي دلوقوني دوقوني الليل عيونك صبري قلبي قليل يا غالي سهروني الليل محمد محي وهو بيغني سهروني الليل فظيع كيف ما انت يا ويلي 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 يابا يا ويلي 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 بحب اعمله وانا صغير قوي ويلي يا ويلي يا ابو الليل يا ليل يا ليل يا ليل هذا بيغني لا ما تاكل ليه بيفكرون عليك لا لا احسن واحده روح بعيد مش هبكي على ليالي تاني روح خلاص غلطه وبدفعت منها غالي راح ف مين اللي قلد عباسي اللي في الباشا تلميذ هذاك رامز جلال لما راح يخطبوا له قال انا بحب اغني وادي
كان قادر تعملها. انت ليش جايبها؟ ايه؟ عايز اطلع منه حاجة و بعد بكره اذا لقيته ميت من الجوع شوف له حل. طيب شو سوي؟ عرفوا انه المرمرات ده بعدها لازم كل يوم ياكل له شي وقية بزر دوار. ستار كل يوم شي وقية لازم اقل شي. ستار عبد العزيز عبد الراضي من مصر تحية كبيرة بس باكنا دوار. ستار عاملين اجيب له يعني عارف يعني شو اسوي؟ ما خليت اي شيء في الثلاجة ما بقى له ليمون. بوم بوم ما بقى له ليمون ولا افتح له علبتين تونه وخليه يعيش حياته. يقلك مشال اذي افتح له علبتين تونه. هو ما بياكلش الاكل اللي بيجي لنا ده؟ ما ينفعش ياكله؟ بدل ما بنرميه حرام؟ طبعا انا نسيت. حرام بجد. One of my favorites. أنا هددتك. وقلت لك لو شفتك في مصر ما يوصلش. أكل الشهر. ما يوصلش لا تحاولي. ما يوصلش. Gotta say how beautiful you are. Of all the hopes and dreams I could have prayed for, there you are. If I could have one dance forever, I would take you by the hand. Tonight it's you and I together. I'm so glad you're my man. And if I lived a thousand years, you know, I never could explain the way I lost my heart to you that day. But if destiny decided I should look the other way, then the world will never know the greatest story ever told. Did I tell you how I love you tonight? I don't hear the music when I'm looking in your eyes, but I feel the rhythm of your body close to mine. It's the way we touch that sends me. It's the way we'll always be. Your lips, your pretty smile, you know I'd die for. Oh baby, you're all I need. And if I lived a thousand years, you know, I never could explain the way I lost my heart to you that day. But if destiny decided I should look the other way, then the world will never know the greatest story ever told.